كيبقى يهضر مع هادي وهادي ما عنديش معاه، بلا ما تجي عندي كيفطر. 44. اش بان لكم في الدراري؟ شنو هو النوع اللي كتفضلوا، الدريه المغربية ولا اش كتفضل في الشباب؟ هادي. الدراري وجدوا الدراري. هادي شوية صعيبه. شنو كيعجبني في الدري؟ صراحة يكون طويل. شنو نقول لك؟ لا ماشي طوله ولا طوله ولا واحد. المهم قصدير. واحد يكون بحال خويا. لا، كيفاش بحال خويا؟ بحال خوك شوية صعيب. لا. خو البنات. ويلي ويلي ويا البنات، شوفوا العجينة يا المعكازات وانتوما كتعجنوا ليا بالعجانه. ماشي خو البنات، يكون كيخاف على، ما يكونش كيسمع ماما. لا ماشي ماما، عادي راه امك هذيك. انا ما عنديش مشكل. لا شوف، قربي يعني، اش سماك الله؟ سلمى. سلمى، اشنو هو النوع المفضل ديالك في الشباب؟ هو النوع اللي كتفضل سلمى؟ سلمى البوغوصه. انا كيعجبني الدري يكون داخل سوق راسو بعدا، ما يكونش فيه كيهضر مع هادي وهادي وهادي. ضاعت الخوت. يكون زوين، ما انا ماشي مهم يكون خايب ولا شي حاجة، غير ما يكونش كيهضر مع فلاتي بزاف عندهم زوين. كيبقى يهضر مع هادي وهادي ما عنديش معاه، بلا ما تجي عندي لك. ولكن اجي واحد النوطه، ولكن دابا انت كتقولي بحال هكا بالروج، ولا نسولك واش انت دايرة دري واحد ولا فهمتي هذيك اللعيبة ديال انها كنعرفوا ان الدريات تكون عندهم بزاف. لا انا عندي واحد صافي. المهم داك الواحد خصو يوري لينا باش نصفيوها ليه نديروا ليه شي لعيبة. لا ما كاينش هنايا. فين؟ ماشي ما كاينش في كازا ولا شي حاجة، بعيد شوية كيفطر. 44. 20 ديال الدرهم. انطرش ديماك. نشكركم على الاستضافة. على الاستضافة. ديروا abonner. Partagez, partagez, partagez. انطرش ديماك.